يا حي يا قيوم برحمتك أستغيث اصلح لي شأني كله ولا تكلني إلى نفسي طرفة عين. بسم الله والصلاة والسلام على رسول الله. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته، أهلا بيكم في أطباق الندى. النهاردة هعمل معاكم إن شاء الله طبق سهل وخفيف وبسيط وسريع وجميل واقتصادي وكل حاجة بصراحة حلوة فيه. يعني هو من الآخر كده بجد حاجة توب. مكرونة بالكبدة أو مكرونة بالسوسيس أو مكرونة بالفراخ أو مكرونة باللحمة المفرومة أو المكرونة السادة بالخضار بس. كل الطرق بتؤدي إلى روما زي ما بيقولوا. هنخش على الفيديو على طول بقى نقول بسم الله. أنا عندي هنا كبدة. طبعا اللي متابعني عارف إن أنا بحب أحوش الكبد والقوانص بتاعت الفراخ لوحدها. عندي صلصة البرطمانات دي. عندي طماطم مقطعة صغيرة. عندي فلفل رومي أخضر وأصفر وأحمر، فلفل ألوان يعني. بصلتين متوسطين أو بصلاية كبيرة متخرطة رفيع. فلفل حامي، والفلفل الرومي التاني ده انا مخليه للتزيين لانه مكانش عندي بقدونس بصراحه ولا حاجه خضرا تانية. التوابل بتاعتي بقى ملح، فلفل اسمر، كزبره، 7 بهارات، بابريكا مدخنه، نص معلقه سكر، نص معلقه شطه، ودي بهارات بهارات فراخ. وعندي دي مكرونه سباكيتي، ممكن اي نوع مكرونه على فكره، ممكن تشيلي اي حاجه وتحطي اي حاجه في الاكل دي. على النار حطيت الحله وحطيت فيها معلقه سمنه كبيره. هي معلقة السمنة دي بس اللي هتستخدميها في الأكلة كلها. حطيت فيها الكبدة، لازم تبقى النار عالية عشان العصارة بتاعت الكبدة أو السوائل اللي في الكبدة ما تخرجش معاكي، تبقى الكبدة معاكي جوسي كده مش ناشفة. هنزل عليها بالفلفل الأسمر. الفلفل الأسمر لما بتحطيه على النار كمادة دهنية، التوابل كلها عموما بس خصوصا الفلفل الأسمر ريحته بتطلع كده وريحته بتبقى نفاذة وبتوضح قوي. شوحت الكبدة كويس حوالي 4 دقايق. نزلت عليها بالخضار كله مش هقلبه. الأكلة دي بالظبط هتاخد معاكي من 13 ل 15 دقيقة مش أكتر من كده. بس تكوني مجهزة الخضار بتاعك، يعني هتاخد على النار من 13 ل 15 دقيقة بالكتير قوي، ربع ساعة بتكوني مخلصاها. بس تكوني محضرة حاجتك من قبلها طبعا، يعني مش الأكلة من الأول للآخر خالص، لا هو على النار ربع ساعة. نزلت بالخضار كله زي ما انتم شايفين كده. وخرطت الفلفل الحامي، طبعا ممكن تستغني عنه لو انتوا بتحبوش الاكل سبايسي او في اطفال. المكرونه قسمتها اتنين كده زي ما انتم شايفين عشان الحله طبعا مش هتاخدها. ممكن لو هتسلقيها كنت تسيبيها سليمه. نزلت عليها بمعلقتين من الصلصه، صلصه البرطمانات. وهنزل بباقي التوابل بتاعتي بقى عليها كده. انا كنت حاطه ميه بتغلي. من اول ما تبتدي في الاكله تحطي ميه على عين تانية تغلي او تبلعي على الكتل عشان المكرونه عايزه ميه بتغلي. نزلت بميه بتغلي كده بسم الله. لو حطيتي الميه ساقعه المكرونه هتعجن معاكي. الميه تبقى يا دوبك تحت المكرونه بحاجه بسيطه، تبقى باينه كده، ما تخليهاش اعلى عشان المكرونه ما تعجنش. غطيتها دقيقتين بالظبط، يبقى كده حطيتها 4 دقايق الاول. وحطيت دلوقتي دقيقتين وفتحت بس اقلب المكرونه شويه عشان تنزل في الصوص وفي الميه بتاعتها. عشان المكرونه الاسباجيتي طبعا انتوا عارفين بتبقى واقفه كده في الاول، مش لينه او مش صغيره زي المقصوصه والاقلام والحاجات التانية بتاعتنا. تقليبه واحده كده زي ما انتم شايفين واغطي عليها تغلي غلوتين كمان، وهدي عليها النار زي ما بتهدي النار على الرز كده. 4 دقايق كمان او 5 دقايق بالكتير بتكون وصلت لسوا درجة تقريبا 70% او 75%. زي ما انتم شايفين كده مش ملزقة ببعضها، خفتي تلزق منك ممكن تحط لها معلقة زيت مع السمنة. عندي بقى فصين توم، نسيت اقولهم في الاول، دول تخرطيهم رفيع قوي كده او تدقيهم زي ما تحبي او تفرميهم، بس انا حبيت التوم بالطريقه دي احلى. هخرطهم كده زي ما انتم شايفين واقلبه تقلبتين اتنين بس مع المكرونه وهطفي عليها. هقلبها كده زي ما انتم شايفين، المكرونه لسه فيها صوص زي ما انتم شايفين، المكرونه ما نشفتش، مخليهاش تنشف عشان تكمل سواها في الصوص ده. انا هطفي عليها وهي كده زي ما قلت لكم 70% سوا، علشان عبال ما اجي اقدمها تكون وصلت بقى للسوا بتاعي اللي هو 95% 100%، يعني تبقى بتقطم معاكي مش مهريه. سبتها حوالي 5 دقايق وهبتدي بقى اغرفها. زي ما انتم شايفين المكرونه مش ملزقه ومش معجنه معايا خالص. المكرونه دي عايزه تتقدم سخنه، ما ينفعش تسيبها تبرد هتمسك في بعضها، لان المكرونه بالنشا بتاعها احنا ما سلقناهاش لوحدها. احنا حطينا المكرونه على طول في الحله، ما سلقناهاش ونزلنا النشا بتاعها، لا يعني المكرونه بتاعتي بالنشا بتاعها فلازم تتقدم سخنه زي ما انتم شايفين كده. ما تصبريش عليها، يعني ممكن انت تفطي عليها وسيبناها حوالي 5 دقايق لما تشربي بقيه الصوص وكملي سواها وتقدميها على طول. هبتدي بقى اغرف كده بسم الله. على فكرة أنا جربتها من غير كبدة ولا فراخ ولا لحمة مفرومة ولا حاجة خالص، وكان طعمها في منتهى الجمال. التوابل وخصوصا البابريكا المدخنة بصراحة، والفلفل الألوان والبصل والحاجات دي مدينها تطعيمة جميلة جدا.
ممكن تستغني عن اي حاجه، تشيلي اي حاجه ما بتحبهاش، يعني هي اكله مش هتأيدك في اي حاجه. اللي بتحبيه حطيه، اللي مش بتحبيه تستغني عنه. لو في حاجه تانية بتحبيها وانا مش حطاها ممكن تحطيها. فصوص التوم اللي مقطعاها صغير باينه اهي زي ما انتم شايفين كده، وبيبقى طعمها حلو قوي، بتبقى يا دوبك 3/4 سوا كده، بتبقى طعمها جميل جدا، غير ما بتبقى مهريه خالص بقى ومش باينه دايبه في الاكل ومش باينه. انا عرفت الطبق كده زي ما انتم شايفين. المكرونه لسه مفرفطه من بعضها خالص، ما مسكتش في بعضها لاني قدمتها سخنه. زي ما قلت لكم، المكرونه لو قدمتيها بارده هتلزق منك ومش هتبقى لطيفه. طبعا دايما بنقول العين بتاكل قبل الفم. فدايما خلي طبقك شكله حلو ونضيف كده. حاولي حطي عليه اي حاجه خضراء، حاولي تقدميه بطريقه حلوه عشان الولاد يحبوه، عشان الكبار والصغيرين يعني يبقوا عايزين ياكلوا منه. ما تحطيش في طبق كده مش نضيف، او ما تحطيش في طبق شكله مش حلو. دايما الالوان بتجذب الاطفال على فكره، يعني الفلفل الالوان دوت الاطفال هينجذبوا ليه والكبار كمان. يا سلام بقى لو في حبة بقدونس أو حبة كزبرة كمان كان هيبقى مية مية. أنا بحب الحاجات الخضرا دايما في الأكل بتاعي، فمع الأسف ما كانش عندي في اليوم ده. فاستكفيت بقى بالفلفل الرومي والفلفل الحامي. كام قطعة كده من الفلفل الرومي والفلفل الحامي، عشوائي كده يعني، مش هتحطيهم بطريقة معينة طبعا، وبيدوا طعم برضو. واللي مش بيحب طبعا السبايسي يبعد عن الفلفل الحامي. أكلة زي ما قلت لكم خدت معايا بالظبط 14 دقيقة من غير تقطيع الخضار، عشان ما بقاش بكذب عليكم، يعني تبقي مقطعه الخضار بتاعك وغاسله الكبده ومحضره حاجتك، واول ما بتولعي البوتاجاز كده تعدي 14 دقيقه بالظبط بتكون اكلتك خلصت. ده شكل الطبق طبعا، شكله جميل وطعمه جميل وريحته في منتهى الجمال كمان. جربيها هيعجبك جدا. يعني حاجة مختلفة كمان، تغيير. أنا بصراحة ما كنت بعمل المكرونة بعمل نوعين مكرونة، عشان عندي جزء من ولادي بيحب المكرونة بالسمنة وجزء بيحب المكرونة بالزيت، فببقى عاملة مكرونة أم صوص أحمر دي حلتين. المكرونة دي كده كله اتجمع عليها وكله كل منها وكله شكر فيها. زي ما انتم شايفين كده الكبدة فاتحة معايا بس الكاميرا مش مبيناها قوي. المكرونة شكلها فيها اللمعة كده بتاعت السمنة بالكبدة، فطعمها في منتهى الجمال. طريقة سهلة وبسيطة جدا وما بتاخدش معاكي وقت في المطبخ، ودي أكلة الحلة الواحدة، الأكلة السريعة، الأكلة الخفيفة. يعني مش لاقي حاجة أقولها عليها أكتر من كده. جربيها تعجبك جدا. طريقة تقديمها برضو جميلة. ممكن تعمليها بقى زي ما قلنا بلحوم او من غير لحوم، بكبده، بفراخ بانيه تقطعيها صغير كده زي الشاورما، سوسيس، سجق، اي حاجه عندك، لحمه مفرومه وتعصجيها الاول. اي حاجه عندك يعني، لو عملتي بالسوسيس او السجق شوحيه الاول تشويحه كده زي ما شوحتي الكبده، وتنزلي بعد كده عليه بالخضار وتكملي نفس الخطوات، مش هتاخد معاكي وقت خالص. هتطلعي مبسوطه بجد. اللي هيجرب الطبق ده هيبقى مبسوط. انا انبسطت بصراحه لما عملته، فحبيت اقدمه لكم بابسط طريقه واسهل طريقه، واتمنى ان شاء الله ان هو يعجبكم وبالف هنا.